في مطلع العام 99 تناهى إلى علم رئيس الأمن بسلا الجديدة أن تاجرا في الأبقار صار يتردد على سوق الخميس ويبيع ماشيته بأسعار تقل بكثير عن الأسعار المتداولة في السوق، وهو ما بدأ يثير نقمة مربي الأبقار الذين لا يستطيعون مسايرته، لأن خفض الأسعار إلى المستوى الذي ينزل إليه ذاك التاجر الذي لم يكن معروفا في السوق من قبل سيسبب لهم خسارات جسيمة. كانت تلك المعلومات كافية لزرع بذور الشك في مصدر تلك الأبقار، وتبادر إلى ذهن رئيس الأمن احتمال أن يكون الرجل حصل عليها عن طريق السرقة، فقد كانت الأنباء تتحدث عن تفشي حالات سرقة المواشي في عدة مناطق ألحقت أضرارا فادحة بالفلاحين ومربي الماشية. قليلون هم الذين يعلمون بوجود جهاز ضمن أجهزة الشرطة متخصص في القضايا الاقتصادية يتعاطى معها استخباراتيا وزجرا، وكثيرة هي عوالم الجريمة التي لا يبدو منها سوى وجهها الاقتصادي المقنع ببراءة السعي وراء الرزق وكسب لقمة العيش. المعلومات الآتية من سوق الخميس للمواشي بسلا تملي تحركا للتحقق منها. ذاك هدف أول أنيط بالضابط الممتاز محمد أعلي، وقد أوكل رئيس الأمن بسلا الجديدة إلى الضابط أن يتبع تحركات تاجر البقر الذي يقلق سوق الخميس بأسعاره التي لا تبقي أدنى مجال للمنافسة. وهكذا تمكن الضابط في أسبوعين من أن يرسم خارطة حقيقية لتحركات التاجر، بدءا بالمكان الذي يودع فيه شاحنته. في 10 مارس من العام 99 امتطى الرجل الشاحنة التي كان يقودها آخر. كانت الساعة تشير إلى 3 صباحا عندما تحرك آخذين وجهة طريق الدار البيضاء. كان الضابط قد أعد سيارتين لاقتفاء الشاحنة، كانت إحداهما تتقدمها بينما تسير الثانية وراءها، ومن حين لآخر كانت إحدى السيارتين تتخلف عن الركب تفاديا لإثارة انتباه الرجلين. لم تكن شمس ذلك اليوم قد أشرقت بعد حين وصلت الشاحنة البيضاء إلى سوق ثلاثاء سيدي بن نور بنواحي الجديدة. نزل التاجر الذي علم المحققون أنه يدعى عبد الله أملوك من سكان سلا، بدا مستعجلا التوجه إلى المساحة المخصصة لبيع المواشي، وفي وقت وجيز تمكن من شراء عدة رؤوس من الأبقار. شاهده الضابط أعلي وهو يدفع الثمن نقدا، كانت بيده رزم من الأوراق النقدية من فئة 200 درهم. ساق عبد الله أملوك الأبقار إلى الشاحنة حيث كان ينتظره السائق، كان هو الآخر رجلا من سلا اسمه العربي بن بران. حملت الأبقار على الشاحنة ثم انطلق الرجلان دون ما انتظار. غاب عن وجودهما في السوق طقس من طقوس المتسوقين في ثلاثاء سيدي بن نور، لم يتناولا شايا ولا شواء، انطلقا مسرعين. وكما تم اقتفاؤهما في رحلتهما من سلا إلى سيدي بن نور، تم اتباعهما في رحلة العودة. لم يلاحظ الضابط الممتاز محمد أعلي ما يثير الشبهة فيما قام به عبد الله أملوك، في الظاهر على الأقل. كان الثمن الذي دفعه لقاء رؤوس الأبقار التي حازها لا يقل عن المتداول في سوق ثلاثاء سيدي بن نور. تأكد الضابط من ذلك من خلال تصفح السجل الذي تخصصه السلطات المحلية لضبط حركة السوق. لما وصلت الشاحنة البيضاء إلى سلا، أودع الرجلان ما جاء به من أبقار بناء محاذيا لسكنهما. لم يكن في الأمر ما يثير شبهة حتى الآن، ومع ذلك فإن الضابط الممتاز محمد أعلي ارتأى بعد استشارة رؤسائه أن يبقي على الرجلين تحت المراقبة. بعد يومين، يوم الخميس، حملت الأبقار الشاحنة وأخذت بها وجهة سوق الخميس بسلا الجديدة. بسرعة مذهلة بيعت الأبقار، وقد تأكد الضابط بالرجوع إلى سجل الجماعة أن الثمن الذي قبضه الرجل يقل بنحو 10% عن الثمن الذي دفعه عند الشراء. يحق لكل عاقل أن يتساءل عن السر الكامن وراء هذا التصرف. رجل يبيع بضاعته بخسارة 10% من ثمن شرائها، لماذا؟ ما الذي يدفعه إلى ذلك؟ استمرت مراقبة عبد الله أملوك وصاحبه العربي بن بران عدة أسابيع،
وقد سجل الضابط أعلي أن عبد الله يدفع في كل مرة بأوراق نقدية من فئة 200 درهم، وهكذا حرص على الحصول على ورقة من تلك الأوراق التي تأتي عن طريقه. ترصد تاجرا كان قد باع عبد الله عجلا، كان الرجل يرغب في الحصول على ورقتي 100 درهم. تطوع الضابط، أخذ منه ورقة 200 درهم وأبدله إياها بورقتين من فئة 100 درهم. احتفظ بالورقة لعرضها على قسم التحقق من سلامة الأوراق النقدية. كان قد شك في سلامتها، وما أن عرضت الورقة النقدية للتمحيص حتى ثبت زيفها. لاحظ المتخصصون أنها زيفت بطريقة لا تثير الشبهة وباستعمال تقنيات متطورة. استوقف الأمر المسؤولين في الإدارة العامة للأمن الوطني، فقد كان القسم المكلف بالتحقق من سلامة الأوراق النقدية قد توصل من بنك المغرب بعدة أوراق نقدية من فئة 200 درهم زائفة. صار يتعين الآن مقارنة تلك الأوراق بالورقة التي جاء بها الضابط الممتاز أحمد أعلي. سريعا ثبت أن تلك الأوراق النقدية الزائفة استنسخت بطرق متشابهة. بعثت مديرية الأمن إلى أمن سلا تطلب تنسيق الجهود مع أمن الجديدة لتوقيف المشتبه فيه في حالة تلبس. لقد صار واضحا لدى الباحثين أن الرجل يشتري الأبقار بانتظام من سوق ثلاثاء سيدي بنور. كما صدرت أوامر إلى رئيس المصلحة الولائية للشرطة القضائية بالرباط لإقامة مراقبة في كل الأماكن التي يتردد عليها عبد الله أملوك ورفيقه العربي بن بران دون إثارة الانتباه. في 11 من ماي من العام 99 900 وألف، وكان يوم السوق الأسبوعي بثلاثاء سيدي بنور، توجه الضابط الممتاز أحمد أعلي إلى السوق ومعه فرقة من شرطة الجديدة وعناصر من مفوضية سيدي بنور. كان رجاله في سلا قد أبلغوه بأن الشاحنة البيضاء تحركت وعلى متنها عبد الله وصاحبه. اتخذ أعضاء الفرقة مواقعهم في السوق. كانت التعليمات أن يقبض على الظنين في حالة تلبس، أي في اللحظة التي يكون يدفع فيها ثمن ما سيشتريه. كان بين المتسوقين الأوائل الذين وصلوا. لم يمضي متجولا بين القطعان المعروضة للبيع سوى نحو 3/4 الساعة. شوهد وقد اتفق مع أحد الباعة على شراء بقرة حلوب، وما أن أخرج من جيبه رزما من الأوراق النقدية من فئة 200 درهم حتى أطبق عليه الضابط الممتاز أعلي وأحاط به أفراد الفرقة. اقتيد إلى الشاحنة حيث كان ينتظره رفيقه العربي، وسيق الاثنان إلى مفوضية الشرطة بسيدي بنور. تم التثبت من هويتهما، واقتيد مساء ذلك اليوم إلى الرباط لمتابعة البحث. تم حجز الشاحنة البيضاء ونقلت إلى الرباط. كانت الأوراق النقدية التي ضبطت بحوزة عبد الله أملوك كلها زائفة وكلها من فئة 200 درهم. تم تفتيش منزل عبد الله بحضوره، فاكتشف مبلغ 150 مليون سنتيم من الأوراق النقدية الزائفة من فئة 200 درهم. كما تم تفتيش منزل العربي بن بران بحضوره أيضا. هناك اكتشف الباحثون 80 مليون سنتيم من الأوراق النقدية الزائفة نفسها. اعترف الرجلان حين استجوابهما أنهما اشتريا ما قيمته 300 مليون سنتيم من الأوراق النقدية الزائفة من فئة 200 درهم بعشر القيمة من أحد الإيطاليين. ما بدأ شكوى من تجار البقر في سوق الخميس بسلا الجديدة صار الآن قضية تزوير للعملة الوطنية، يبدو أن أجنبيا طرف فيها. صار الآن على المحققين أن يصلوا إلى ذلك. ما أدلى به عبد الله والعربي للمحققين لم يتجاوز حد أن الإيطالي يسمى روبرتو، وأن طبع تلك الأوراق ربما يتم في مكان ما بتطوان. كانت تلك المعلومات تفتقد إلى الدقة، وهو ما جعل عمل المحققين يواجه بعض الصعوبات. استقر الرأي على أن يتم توظيف الظنينين عبد الله أملوك والعربي بن بران كطعم للإمساك بالإيطالي. كان الأمر يقتضي التكتم على كل ما تم حتى الآن، ولم يتسرب أي خبر إلى وسائل الإعلام حول القبض على الرجلين.
كان عبد الله مخاطب الإيطالي، وقد وافق على التعاون مع المحققين بعدما وعدوه بالعمل على تخفيف العقوبة التي تنتظره. اتصل عبد الله برقم هاتفي في إسبانيا، كان الرقم الذي أعطاه إياه الإيطالي. طلب منه أن يوفر له مبلغا آخر لأن الدفعة الأخيرة كادت تنفذ. كان رد الإيطالي أنه سيأتي إلى المغرب بعد أسبوع أو 10 أيام. منذ تلك المكالمة الهاتفية عممت على المنافذ الحدودية البرية والبحرية وفي المطارات مذكرة تطلب السماح بمرور الإيطالي دون تفتيش حقائبه وأمتعته. بعد أسبوع، وبينما كان يرجح أن يدخل عن طريق الناظور، سجل دخوله عبر باب سبتة وتوجه إلى أحد الفنادق في كابو نيغرو. اتصل بعبد الله الذي رد على الهاتف بحضور الضابط الممتاز أعلي. اتفق على اللقاء ظهر اليوم التالي في بهو الفندق. في 10 من مساء 25 من ماي حلت بتطوان فرقة يقودها الضابط الممتاز محمد أعلي، وهي ترافق عبد الله أملوك إلى موعده مع الإيطالي. كانت عناصر الفرقة من خيرة العناصر التي تم تدريبها للتصدي لكل محاولة للفرار قد يحاولها الظنين. كان في جملة تلك العناصر مفتش تقرر أن يلعب دور زبون جديد جاء به عبد الله ليقدمه إلى الإيطالي. في حدود 12 من صباح الأربعاء 26 من مايو من العام 99 900 وألف دخل عبد الله ومعه المفتش الذي يقوم بدور الزبون الجديد إلى الفندق الذي يقيم فيه الإيطالي روبرتو. جلس الثلاثة في بهو الفندق. تعرف روبرتو على الزبون الجديد الذي أبلغه أنه يريد وفي أقرب الآجال ما قيمته 1,000,000 درهم. اشترط الإيطالي أن يقبض هذه المرة بالدولار، وقد أبلغ عبد الله الإيطالي بأنه سوف لن يحضر في الموعد القادم لأن لديه التزامات تمنعه من ذلك. صار الآن معروفا وجه الإيطالي. تتبع الضابط الممتاز أعلي تحركاته، صار مراقبا. في الغد طلب سيارة أجرة أقلته إلى مدينة تطوان، وفي مقهى بشارع الطريس التقى شابا مغربيا. لم يكن الرجل معروفا لدى مصالح الأمن، ولذلك سعى إلى الحصول على بصمته. همس في أذن النادل أن الرجل من مصالح الأمن، وأنه يحاول معرفة هوية الأجنبي المشتبه في تورطه في قضية تهريب للمخدرات، وأنه يتعين عدم لمس الكأسين بعد انصراف الزبونين. وكذلك تم الحصول على بصمة للشاب المغربي، وسرعان ما تبين أنه يدعى رشيد الخروب، وأنه يعمل تقنيا في المطابع. كان اكتشافا ثمينا ذلك الذي حققه الضابط أعلي وفرقته. صار المحققون يظنون إلى حد اليقين أن رشيد هو من يتولى طبع الأوراق النقدية الزائفة، ومع ذلك فإن كل تسرع يبقى غير مرغوب ولا مطلوب. أقيمت حول الشاب مراقبة مسترسلة. شوهد وهو يرافق الإيطالي إلى مقر إقامته في كابو نيغرو. لما افترقا كان رشيد يحمل في يده كيسا. عاد إلى تطوان، توجه إلى باب النوادر. في زقاق ضيق فتح باب حانوت. أمضى هناك الليل كله تقريبا. بدا لمن تولى مراقبته أنه قضى كل تلك الساعات في العمل. لما غادر الحانوت فجرا كان يبدو مرهقا. لما غادر الزقاق بعد نصف ساعة تقريبا حلت بالمكان فرقة أمنية تولت اقتحام الحانوت. صدق ظن الباحثين، بالداخل مطبعة حقيقية مجهزة بآلات جد متطورة. كانت هناك أيضا ألواح من ورق طبعت عليها الأوراق النقدية الزائفة من فئة 200 درهم. كانت في انتظار تقطيعها. كان أفراد الفرقة حريصين على ألا يتركوا أثرا لزيارتهم تلك إلى مخبأ علي بابا ذاك. صدرت التعليمات بالإبقاء على المراقبة المضروبة حول المحل وحول رشيد الخروب الذي عاد إلى الحانوت في حدود 12 زوالا. مكث بالداخل ساعة ونصف الساعة تقريبا، ثم خرج يحمل كيسا بداخله أشياء تبدو وقد لفت بعناية. توجه إلى المحطة الطرقية، ومن هناك ركب سيارة أجرة إلى كابو نيغرو. كان روبرتو ينتظره، وما أن جلس في بهو الفندق حتى أخذ روبرتو هاتفه واتصل بعبد الله أملوك.
كان الرجل في المقر الرئيسي للشرطة بتطوان محاطا بالباحثين. رد على المكالمة. كان روبرتو يبلغه بأن البضاعة جاهزة ويطلب منه أن يبلغ صديقه الزبون الجديد. اشترط أن يكون الدفع بالدولار بأوراق نقدية سبق استعمالها. مباشرة بعد أن أنهى عبد الله حديثه مع الإيطالي استعدت فرقة أمنية للتحرك. كان المدير العام للأمن الوطني يتابع شخصيا تطورات هذه القضية. حمل المفتش الذي يقوم بدور الزبون الجديد حقيبة بها المبلغ المطلوب الذي تمت استعارته من بنك المغرب. في حدود 2 بعد الزوال من ذلك الخميس 10 من يونيو من العام 99 كان المفتش في بهو الفندق يصافح روبرتو ورشيد الخروب. فتح الحقيبة، نظر إليها الإيطالي، ولما تبين له أنها تحمل المبلغ المتفق عليه تسلمها ووضعها أسفل الطاولة، ثم تسلم الكيس من رشيد. فتحه، كانت به رزم 200 درهم وقد لفت بعناية فائقة. في تلك اللحظة بالذات تدخلت الفرقة بقيادة الضابط الممتاز محمد أعلي. تم القبض على رشيد وعلى الإيطالي. لاحقا مساء ذلك اليوم تمت مصادرة المعدات التي سخرت في طبع الأوراق النقدية الزائفة. اعترف رشيد بأنه يعمل لحساب الإيطالي وأن دوره لا يتعدى دور التقني المتخصص في الطباعة. قال إنه قبل بالعمل لحساب روبرتو لأنه أغراه بمنحه 50,000 درهم عن كل عملية. اعترف روبرتو واسمه الحقيقي لوتشيانو ديراتيتو الروسو بأنه أدخل الآلات الطابعة إلى المغرب بعد أن فككها، وقد أتم ذلك على مراحل. كانت الفكرة حسب اعترافاته فكرة مغربي مقيم في نابولي بإيطاليا كان يحصل على نصيبه من عائدات كل عملية. كان روبرتو بعد الاتفاق على كل عملية يدفع لرشيد الخروب كمية الورق التي يحتاج إليها، لا يزيد عليها ولا ينقص، وبذلك كان يضمن التحكم في العملية في كل مراحلها. قال الإيطالي في اعترافاته إنه لم يكن يظن بأن الشرطة المغربية بهذه الكفاءة التي أتاحت لها كشفه والإمساك به.